السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل أبناء الطلبة. النهاردة هنحل مع بعض تمرين أوتوكاد هيشمل تقريبا معظم الأوامر اللي احنا درسناها في المحاضرة. أول حاجة بنعملها طبعا إن احنا بنجهز اللوحة بالمواصفات اللي احنا عايزينها، وبعد كده بنعمل زوم أول ونفعل الجريد أو الشبكة والسناب نفعله. وبعد كده بنختار لون الخط اللي احنا هنشتغل بيه، وايضا نختار سمك الخط وليكن 0.5. وبعد كده هنختار نوع الخط، واحنا عرفنا ازاي نحمل انواع الخطوط. وهنبدأ بالخطوط الرئيسية في الجسم، وهي طبعا السنتر لاين. عندي سنتر وعندي سنتر 2 وعندي سنتر اكس 2. هناخد سنتر 2 لان معظم شغلنا بيكون في الاجسام المتوسطة يعني. فده السنتر لاين طبعا هنلاحظ ان هو اما افقي او رأسي، وبالتالي ايضا لازم نفعل القرص. هنا في ال2 دي ممكن نشتغل باللاين او بالبولي لاين، الاثنين زي بعض ما فيش مشكلة في الحالة بتاعتنا. هناخد اللاين ونحدد المكان اللي احنا هنضع فيه الجسم، ونحدد الخط الرئيسي بتاع المحور اللي هو هيكون آه، ده خط الرأس الرئيسي ده. وأيضا هناخد المحور الأفقي بنفس الطريقة كده، مع مراعاة طبعا إن إحنا هنلاحظ إن إحنا بقدر المستطاع هنحاول إن إحنا نخلي الشرط الكبيرة هي اللي عندها التقاطع عشان تحديد المراكز. بعد كده هنلاقي إن السنتر بتاع الدوائر العلوية اللي فوق دي بيبعد عن السنتر الرئيسي 57. أفضل أمر ناخده في الحالة دي اللي هو اوفست هنا، وهنحدد المسافة اللي هي 57، وهندوس انتر ونروح للسنتر لاين اللي احنا عايزينه ده، ونروح في الاتجاه اللي احنا عايزين نضع فيه الخط اللي يبعد عنه مسافة 57. تلاحظ هو كاتب لك كمان ان المسافة دي 57. وبعدين الخط الافقي اللي تحت ده بتاع السنتر الدوائر اللي تحت يبعد عن اللي فوق 104. فلازال معانا امر اوفست من غير ما نطلع ونستهلك الوقت. هنعمل ايه؟ هندوس انتر ونستدعي امر اوفست مرة تانية، وهنقول له المرة دي 104. وهندوس انتر وهناخد اللاين سنتر لاين اللي فوق، نروح في الاتجاه اللي تحت عشان سنتر لاين بيمر بالدوائر مراكز الدوائر اللي تحت. ده تقريبا كده بالخطوط الأفقية. هيجي عندي الخط الرأسي ده والخط الرأسي ده بتاع الدوائر اللي هي آه، أسفل الخط الرئيسي ده بتاع الجسم. فهنا هنلاحظ إن المسافة بين المحورين 90. يعني لو هي قسناها من السنتر هتبعد الناحية دي 45 والناحية دي 45. فلازال معايا أمر أوفست، فهنستدعيه مرة تانية وهنكتب له إن المسافة 45، وهندوس انتر. المرة دي هناخد الخط الرأسي يحدد لنا المسافة الناحية دي، ويحدد لنا المسافة اللي الناحية دي. بكده هنكون عملنا كل الخطوط السنتر لاين الرئيسية بتاعت الجسم، سواء أفقية أو رأسية. بعد كده هنلاقي إن في عندي سنتر لاين اللي هو بتاع الدايرة. وسنتر لاين الدايرة ده طبعا بتاع الدوائر الصغيرة، وهنلاحظ ان قطر الدايرة 58. فاحنا هنعمل برضو امر دايرة وهنحدد المركز بتاعي. والاحظ ان انا لازم اكون فعلت السناب اوبجكت، وهنحدد السنتر بتاع الدايرة نعمل عليه علامة، وايضا انترسكشن وتانجنت، يعني نفعل الاوامر المساعدة اللي احنا محتاجينها. فهنا هنحدد مركز الدايرة، وهنقول له كمان ان ال 58 نص القطر بتاعهم 29. هندوس انتر. بكده عملنا كل السنتر لاين المطلوبة للجسم. بعد كده هنغير نوع الخط، ما ننساش عشان ما نستهلكش وقت بعد كده في التعديل. وبعدين هناخد برضو الدايرة ونبدأ بالدايرة الصغيرة اللي جوه دي، ودي القطر بتاعها 22. يعني هنا هتبقى 12، وممكن يعني هتبقى طبعا 22 هتبقى 11 كده. نص القطر 11. عملنا الدايرة الداخلية دي، وبعدين هنعمل الدايرة الخارجية دي اللي هي 78، فنص قطرها 38. هدوس انتر في انتر فيديني مركز الدايرة، ونقول له هنا 38 وندوس انتر. بعد كده كمان هنلاحظ ان في دايرة كبيرة هنا الراديوس بتاعها 50، فهندوس كمان انتر مرة تانية ونحدد نفس المركز
ونعمل دايرة نصف قطرها 50 وندوس انتر. وهنلاحظ كمان ان في بعد كده الدوائر الصغيرة اللي تحت والدوائر اللي فوق، هنبدأ بأي واحد فيهم، وليكن الدايرة اللي فوق هنحدد المركز. هنلاحظ إن واحدة منهم نص قطرها 6 لأن قطرها 12، والتاني نص قطرها 11 عشان الراديوس القطر بتاعها 22. فهنا هنحدد نص القطر الأول 6 وندوس انتر، وبعدين لا زال معايا أمر دايرة، هدوس هعمل انتر مرة تانية وأحدد المركز، وأقول له المرة دي نص القطر 11 لأن الدايرة قطرها كله 22. يبقى احنا عملنا الدوائر اللي فوق. لو عايزين طبعا نعمل زوم كده عشان الشكل يوضح، مفيش مانع عن طريق البكرة اللي هي موجودة في الماوس نحركها للأمام فيعمل زوم، أو للخلف فيعمل العكس. فبعد كده هنعمل طبعا الدايرتين اللي تحت دول، ولا زال معانا امر دايره، هنقول له كده الدايره طبعا، وهنيجي على المركز اللي هنا. هنلاحظ ان الماوس عشان مشغل السناب هو مش قادر يقف على المركز بتاعي، فانا هنقفل السناب بتاعنا ونقرب كده فهيدينا الانترسكشن. فنقول له هنلاحظ ان نص الدايره الصغيره دي قطرها 18 والكبيرة 36، يبقى نص قطر الصغيرة هيكون 9 وندوس انتر، وبعدين ناخد انتر مرة تانية ونحدد نصف قطر الدايرة التانية اللي هو هيبقى 18، لأن زي ما احنا شايفين اهو القطر كام 36. عملنا الدايرتين اللي الناحية دي، هنعمل زيهم الناحية التانية. طبعا ممكن عشان ننوع أو عشان نعرفك يعني بعض الأوامر التانية ممكن نعملهم كده أو نعملهم عن طريق الميرور. فنقول له ميرور، هنختار الرسمة اللي احنا نعمل لها ميرور وندوس انتر، وبعد كده نختار الاكس اللي هيتم حواليه الميرور فننقلهم في الاتجاه الايه الاخر. بكده هنبقى تقريبا عملنا كل الدوائر اللي هنا. هيتبقى عندي طبعا القوس ده اللي هو 125. هتلاحظ ان هو بيمس الدايره دي وبيمس الدايره اللي هي نص قطرها 100، فهنا لازم نستخدم تانجنت راديوس. وهنا هنقول له هنا طبعا لازم اكون فعلت علامه التانجنت من السناب اوبجكت. هتلاقي هنا التانجنت اهو عليه علامه، وبعدين هاجي هنا هيديني العلامه كده ما اتاكد ان هي واضحه قدامي، وبعدين ننزل كمان على الدايره الكبيره ونعمل علامه. هيطلب مننا الراديوس فنقول له الراديوس 125، هيدينا الشكل اللي قدامك ده او هيدينا القوس اللي قدامك ده. طبعا عشان بس يعني نوضح الرسمة شوية فهناخد أمر ترم طبعا ممكن ناخده في الآخر بحيث إن هو نعمله مرة واحدة، لكن معلش عشان إيه الحالة تبقى واضحة شوية فعملنا ترم ووقفنا على الشاشة دوسنا انتر، مفتاح الماوس اللي هو اليمين، وبنشيل بس الزيادة بتاعة الايه الكيرف ده او المنحنى ده او القوس ده عشان الامور تبقى واضحة بالنسبة لنا. فهنا شلنا طبعا الجزء ده، بقى الجزء ده من المنحنى هو الجزء العلوي. بعد كده هنطلع من امر ترم ونمسح بقيه الدايره دي عشان ما تعوقش الرؤيه بالنسبه لنا بالشكل ده كده. هيتبقى عندي الجزء ده اللي هو راديوس 20. الراديوس 20 برضه هنختار تانجنت راديوس، وهنتاكد ان هو هنا عمل تماس مع الدايره دي وايضا تماس مع الدايره دي، بس المره دي هنديله نص القطر اللي هو كام 20. هيدينا الدايره دي بنفس الطريقه برضو عشان يعني تبقى الصورة واضحة. هنعمل ترم، ولا زلت بقول ترم ممكن نعمله في الآخر مرة واحدة يعني، لكن عشان يعني الناحية التعليمية هنعمل ترم إيه الجزء ده دلوقتي كده أهو زي ما أنت شايف أهو كده. هيبقى احنا عملنا القوس الأساسي بتاعنا الكبير اللي احنا عايزينه. الزيادات بعد كده طبعا هنشيلها بس عشان ما تعوقش الرؤية بالنسبة لنا. فإذا عايزين نعمل نفس القوس الناحية التانية، اللي هيتبع نفس الخطوات هياخد وقت طويل، أما اللي هو هيعمل زي ما احنا بنعمل دلوقتي هيوفر جزء من الوقت. نعمل ده عبارة عن ميرور كده بالشكل ده، بدل ما نعمل 3 مرات تانجنت راديوس وكذا أو مرتين، فنعمل كده ناخدها ميرور ونحدد الاكس بتاع الميرور بتاعي بالشكل ده كده، فهيديني نفس القوس الناحية التانية. هيتبقى عندي الخط اللي تحت ده، والخط ده طبعا واضح ان ده خط بيمس الدايرة دي بيمس الدايرة دي، فنقول له كده امر لاين، وبعدين
هنا هنلاحظ ان طبعا الناس تعمله من التقاطع، ممكن في بعض الاحيان لو هو على جنب كده مش هيجي من التقاطع. فعشان نتجنب المشكلة دي هنيجي هنا في السناب طبعا، ونعمل ايه، هنقفل كل وسائل المساعدة فيما عدا التانجنت بس، ونتأكد ان هو ايه اون، عشان نقدر يبقى شغال معانا وفاعل يعني. وبعدين هنقول له كده امر لاين اهو ابتدى، بص اهو كده ابتدى التماس يبدأ معايا. حتى لو هنا ما تشغلش بالك، هو هيروح للمكان المظبوط. هنعمل كده، وهنعمل هنا كمان كده اهو، هو راح كمان وعمل لنا المكان المظبوط جدا. بعد كده هنلاحظ ان السنتر لاين بتاعي اكبر من الجسم. الحقيقة ان هو مفروض لا يتجاوز يعني 2 3 مللي. ممكن ده طبعا يعني نعمله بعد كده بان احنا نشيل الجزء الزيادة من السنتر لاين بتاعنا بالشكل ده كده اهو، وكده اهو، او نعمل مستطيل كده اهو حوالين الجسم، بحيث ان احنا ما نزودش عن الجزء اللي احنا عايزين، يعني نقطع الجسم على المسافات اللي احنا عايزينها بس. ونقول له بعد كده ترم كده، نشيل، نقول له ترم، ونشيل كل الزيادات اللي احنا مش محتاجينها بالشكل ده كده، وبسرعة بالشكل ده، بالشكل ده. نشيل كل الزيادات اللي احنا عملناها بالنسبة للسنتر لاين مش محتاجينها خلاص كده اهو. ممكن نشيلها كده بالشكل ده كده اهو، اهو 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 كده. شلنا تقريبا كل الزيادات بتاعتنا اهي. هنشيل دي كمان اهي، ونشيل دي كده اهو، اهو. وبعدين اللي ما يتشالش طبعا هنعمل له كده إيريز اهو، نشيله عن طريق ان احنا آه، نعمل له إيريز اهو، او ديليت من المفتاح اللي عندي. نعمل إيريز او نعمل ديليت. طبعا احنا خدنا سمك الخط، وسمك الخط ده ما وضحش، لكن لازم نفعل اللاين ويت بالشكل ده فيدينا الشكل اللي قدام حضرتك زي ما انت شايف كده. طبعا الدايمنشن الحقيقة طبعا لو ده قليل شوية ممكن نعمل اكستنشن بالشكل ده، نعمل كليك ونزود سنة صغيرة كده بره الجسم. وده كمان من الناحية دي ممكن نعمل نفس الجزء.